النهارده في شنطة فاشن هنفتح فصل من تاريخ ممنوع الكلام عنه. حكاية فستان كان الجمال فيه قاتل والموضة فيه دم. فستان الكونتيسة الدموية إليزابيث باثوري، الست اللي سابت وراها أسطورة مرعبة وريحة عطر مخلوطة بالدم. يلا بينا يلا بينا. Stop. ازيك يا جميلة؟ اهلا بيكي في برنامجنا شنطة فاشن رودانيا ستايل مع نهار رشاد. في القرن الستاشر كانت إليزابيث باثوري من اجمل نساء اوروبا. جمالها كان بيخلي الملوك ينحنوا ليها، وفساتينها كانت اغلى من جواهر القصر. لكن الجمال بالنسبة ليها ما كانش متعة، ده كان هاجس. كانت بتخاف من التجاعيد كأنها شبح، وبتصدق ان الشباب الابدي ممكن تشتريه حتى لو بالدم. بدأت الحكاية بخادمة شابة قصت شعرها بالغلط. الكونتيسة اتعصبت جدا وضربتها بقوة لحد ما الدم جه على ايديها. لما بصت في المراية حلفت انها شافت بشرتها بقت انعم وانور، ومن هنا بدأت الطقوس. كانت بتختار بنات صغيرة وتستدرجهم لقصرها بحجة انهم هيشتغلوا عندها، وبعدها تستخدم دمهم كإكسير شباب. كانت تقول كل نقطة دم عمر جديد. كانت بتجمع الدم وتغمس فيه الأقمشة الحرير البيضة. المصمم الشخصي بتاعها حسب الأساطير كان بيحول القماش بعد ما يتغمس لقطعة فنية غريبة وتحفة، ناعمة وباردة في نفس الوقت، لونها بين الأحمر الداكن والنبيتي. ده كان ألوان فساتينها المفضلة، وكانت بتلبسه في طقوسها الغامضة وقت الغروب. بيتقال إن الفستان كان بيشرب الدم فعلا، وإنه مع الوقت بقى جزء من طريقتها للحياة أو للموت. لما الناس اكتشفوا اللي كانت بتعمله القصر اتقفل عليها واتسجنت جواه سنين، والفساتين اختفت. لحد النهاردة مفيش أثر حقيقي لأي فستان مغموس بالدم. لكن في بعض المتاحف في المجر بيعرضوا قصاقيس صغيرة من قماش غريب جدا لونه زي الدم الغامق، وبيقولوا إنها آخر بقايا فستان الكونتيسة الدموية. الفستان هنا ما كانش مجرد قماش، هو كان رمز لهوسنا بالكمال، للتمن اللي ممكن ندفعه عشان نحافظ على مظهرنا. إليزابيث كانت جميلة فعلا، لكن لما صدقت إن الجمال محتاج لتضحية خسرت كل حاجة، حتى نفسها. الجمال الحقيقي مش إنك تباني خالدة أو كاملة، الجمال في إنك تبقي حية وحقيقية. فستان الكونتيسة الدموية كان متطرز بالذهب لكن مرسوم بالدم. القماش ممكن يعيش سنين، بس الذكرى بتفضل تهمس. خلي جمالك نور مش لعنة. وكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا عن الأزياء وتاريخها المصري. يا رب تكونوا استمتعتوا واستفدتوا بمعلومات جديدة عن الكونتيسة الدموية. الأزياء مش بس ملابس، دي جزء من هويتنا وثقافتنا. وبجد أنا مستنية تقولولي رأيكم في الستايل بتاعي، وهل المعلومة كانت مفيدة ليكم ولا لأ. وما تنسوش تتابعوا رودانيا ستايل على الفيسبوك وعلى الانستجرام @rodaniastyle، وكمان زوروا موقعنا www.rodaniastyle.com. استني الحلقة الجاية من شنطة فاشن رودانيا ستايل، يمكن نروح بلد جديدة أو نرجع لزمن تاني. وافتكر في بارتي dress like it. باي. Stop.